وبالتالي ده نوع من انواع الاس ام تي اللي انا بوعدك ان مفيش حد يعرف عنه حاجه، لان كل الناس فاكره الاس ام تي ما بين القمه والقمه او القاع والقاع. طبعا 95% من الناس بتدور على صفقات شورت على الناسداك النهارده بناء على الاغلاق اليومي، ولكن انا واخد انتري هنا على الجاب اللي موجوده هنا استهدافا للباي سايد اللي موجود هنا والباي سايد اللي موجود هنا. ولكن لو صعدت على فريم ال 15 دقيقه بالشكل اللي انت شايفه ده، وعملت ميجر ما بين الباي سايد ده للباي سايد ده، التيك بروفيت بتاعي بالظبط هيكون عندي 50% ما بين الباي سايد اللي موجود هنا للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. ده بالظبط التارجت بتاعي من التريد، وات ايفر السعر صعد للاعلى اكتر او السعر كمل لاستهداف الباي سايد اللي موجود هنا، ده مش التارجت بتاعي. التارجت بتاعي هو 50% ما بين الباي سايد ده للباي سايد ده. تاني على ال1 مينت. طبعا الستوب لوس دايركت هيتنقل هنا، ناتج ان السعر هنا سايب لي جاب وسايب لي جاب. التو جابس دول هيكونوا الديفنس بتاعي للتريد، في حين ان لو السعر نزل ضرب القاع اللي موجوده هنا، فبالتالي انا رؤيتي للسعر هتكون غلط، وبالتالي مش عشان رؤيتي للسعر تكون غلط لازم السعر يضرب لي الستوب بالكامل. لا، السعر هنا عمل لي ماركت ستراكشر سايب لي جابين، اذا الستوب دايركت يتنقل عند القاع اللي موجود هنا. لاحظ ان السعر بيتم تداوله داخل نطاق الديل اللي موجود هنا. خليني اعمل له جريدنج. خليني اعمل ميجر للبرايس ران دي بالكامل من اول القمه، عفوا من اول القاع اللي موجود هنا لحد القمه دي. عند المستوى 0.5 ستاندرد ديفيجن، ده هيكون البارشل او الجزء الاولاني من الارباح. طبعا في ناس كتير هتشوف ان السعر حول الجاب دي الانفرجن ولازم يتعامل معها على انها انفرجن، ولكن الجاب دي هتتحول لريكليمد، السعر يغلق فوقيها يعيد استخدامها مره تانية ويطلع دايركت للهدف. زي ما انت شايف السعر اغلق فوق الجاب. لو السعر فعلا على عجله وهيتحرك بشكل شارب، السعر مش هيعمل ريفير للجاب اللي موجوده هنا. يعني لو هنشوف ديسبيسمنت بقوه للاعلى، السعر مش محتاج نهائي ان هو يرجع للجاب اللي موجوده هنا. طبعا دايركت الستوب بتاعي يتنقل هنا. طبعا انا حابب الفت انتباهك لشيء بالنسبه للناس اللي بتسالني كتير جدا عن الاس ام تي. حاليا الناسداك عامل اس ام تي مع الاس بي 500 زي ما انت شايف هنا. لو انا جيت اعمل لك زوم بالشكل اللي انت شايفه ده، هتلاقي ان هنا في اس ام تي. لكن فين هي دي الفكره؟ كل الناس بتبقى فاهمه ان الاس ام تي ما بين القمه والقمه او القاع والقاع، لكن الجاب دي لو تاخد بالك ميعادها الساعه 9 38 دقيقه. طيب خلينا نرجع على الاس بي 500. ادي الساعه 9 38 دقيقه. السعر هنا مجرد ما اغلق فوق الجاب عمل ريفير للجاب هنا. هل السعر عمل لي ريفير عند نفس الجاب هنا على الاس بي 500؟ لا. وبالتالي ده نوع من انواع الاس ام تي اللي انا بوعدك ان مفيش حد يعرف عنه حاجه، لان كل الناس فاكره الاس ام تي ما بين القمه والقمه او القاع والقاع، ولكن ده نوع مختلف من انواع الاس ام تي. طبعا ده بيديني سترونج انديكيشن ان انا هشوف شموع فيها ديسبيسمنت، شموع فيها زخم، شموع فيها قوه شرائيه، هشوف مومنتم واجريسيف موف للاعلى. طبعا زي ما انت شايف انا عندي فورم تاني او شكل تاني من اشكال الاس ام تي زي ما انت شايف كده. لكن الاس ام تي اللي حاصل هنا ده من نوع القمم والقيعان. لو تاخد بالك الاس بي 500 هو الاقوى، هو اللي خد القاع اللي موجود هنا على عكس الناسداك. وده ياكد لك على فكره ان احنا هنتحرك بشكل شارب للاعلى استهدافا للسيوله او الليكويديتي بول اللي موجود في الاعلى. طبعا الستوب لوس دايركت هيتنقل هنا. دايما يجي السعر عند الهدف وتلاقيه عمل التريك او الشيء اللي انت شايفه ده،
ان هو يتجاهل ان هو يعمل لي فيل للاوردر بتاعي. زي ما انت شايف السعر خد الجزء الاول من الارباح. زي ما انت شايف السعر بيتريد داخل نطاق الجاب الايجابيه اللي موجوده هنا. الستوب بتاعي دايركت هيتنقل عند القيعان اللي موجوده هنا بالشكل ده. ليه؟ لان السعر لو كسر الجاب اللي موجوده هنا وكسر القاع اللي موجود هنا، هشوف شارب ريتريسمنت على التريده بتاعتي، وبالتالي انا مش هخاطر بكل الارباح دي، وهكتفي بان انا اخلي ستوب لوس بتاعي او التريلينج ستوب لوس بتاعي تحت القاع اللي موجود هنا. السعر ضرب لي الستوب بتاعي على ربح، وبكده انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وبالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.